بسم الله الرحمن الرحيم. يا عفو يا غفور وأعوذ بمغفرة الله. يا ناصر يا منتصر وأعوذ بمغفرة الله. يا طاهر يا مطهر وأعوذ بمغفرة الله. يا ظاهر يا باطن وأعوذ بمغفرة الله. يا هادي يا بادي وأعوذ بمغفرة الله. يا طهور يا شكور وأعوذ بمغفرة الله. يا لطيف يا خبير وأعوذ بمغفرة الله. يا باعث يا وارث وأعوذ بمغفرة الله. يا مقيل يا منيل وأعوذ بمغفرة الله. يا نفاح يا مرتاح وأعوذ بمغفرة الله. يا مفتح الأبواب وأعوذ بمغفرة الله. يا وهاب يا غالب وأعوذ بمغفرة الله. يا ديان يا مستعان وأعوذ بمغفرة الله. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترضى عني بلا إله إلا أنت. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. يا عفو يا غفور وأعوذ بمغفرة الله. يا ناصر يا منتصر وأعوذ بمغفرة الله. يا طاهر يا مطهر وأعوذ بمغفرة الله. يا
يا ظاهر يا باطن وأعوذ بمغفرة الله يا هادي يا بادي وأعوذ بمغفرة الله يا طهور يا شكور وأعوذ بمغفرة الله يا لطيف يا خبير وأعوذ بمغفرة الله يا باعث يا وارث وأعوذ بمغفرة الله يا مقيل يا منيل وأعوذ بمغفرة الله يا نفاح يا مرتاح وأعوذ بمغفرة الله يا مفتح الأبواب وأعوذ بمغفرة الله يا وهاب يا غالب وأعوذ بمغفرة الله يا ديان يا مستعان وأعوذ بمغفرة الله إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب والذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترضى عني بلا إله إلا أنت اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا